السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ديال واحد التمرين بيوف في ستاتيستيك. التمرين كيقول voici le diagramme en bâton représentant la répartition des notes obtenues à un contrôle de mathématiques par une classe de deuxième année du collège. إذا هاد التمرين عطاو هاد الدياغرام، النقاط ديال التلامذ عطاوهم على شكل هاد الدياغرام. اذا كما قلنا في محور الافاصيل كتكون لا نوت، في محور الاراشيب كيكون لي فيكتيف. Alors la première question dit représenter cette série statistique par un tableau. يعني خاصنا نديرو لو طابلو ستاتيستيك. اذا لو طابلو كنديرو على هذا الشكل، سبق لي صايب شو كنديرو، يعني لو بروميي لين كنديرو فيه لا نوت، والدوزيام كنديرو فيه لي فيكتيف. اذا لا نوت ها هما عندنا هنايا، كنبداو كنحسبوا هاد عدد التدريجات، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. أول نقطة عندنا هنايا هي ستة، هي هادي نحطوها هي الأولى. أبخي أون سات ويت نوف، سات ويت نوف ديس، عندنا هنايا خاوية أونز دوز. فوالا أونز دوز إي كاتورز إي سايس. إذا هنا كنحطو لي نوت اللي عندنا، وفي ليفيكتيف كنديرو لا بروجيكسيون ديال شاك نوت على هاد ليفيكتيف، يعني إيكغيك. عندنا أول نقطة اللي هي ستة، درنا لها لا بروجيكسيون، عطاتنا جوج ديال ليفيكتيف، يعني جوج تلامذ اللي جابو ستة. ها هي. عندنا سبعة، تلميذ واحد اللي جاب سبعة. تمنية، تلميذ واحد اللي جاب تمنية، ها هما. تسعود درنا لا بروجيكسيون عطاتنا خمسة التلامذ اللي جابو تسعود. انسي دو سويت جيسكا لا فان. جيسكا لا فان هنايا يعني لا ديرنيير نوت اللي عندنا هي 16، درنا لها لا بروجيكسيون عطاتنا جوج. اذا يعني اون 12 élèves qui ont obtenu une note 16. Alors, la question suivante dit calculer l'effectif total des élèves. Alors, pour calculer l'effectif total des élèves, il suffit de faire l'effectif cumulé، يعني الحاصل المتراكم. l'effectif cumulé كنحسبو بهاد الطريقة، كنديرو لا بروميير كنحطها هنايا، on ajoute la deuxième كنديرو لا بروميير بليس لا دوزيام كنحطوها هنايا، c'est-à-dire 2 plus 1 égale à 3 ainsi de suite jusqu'à la fin. 3 plus 1 égale à 4, 4 plus 5 égale à 9, 9 plus 3 égale à 12, 12 plus 4 égale à 16 jusqu'à la fin 24. Alors, la réponse de la question 2, calculer l'effectif total des élèves. Alors, l'effectif total des élèves est 24. 24 يعني كنديروا l'effectif cumulé، ومني كنوصل للاخر هذاك هو l'effectif total، يعني هي n، كنرمزوا ليه ب n. La question suivante dit calculer le pourcentage d'élèves ayant obtenu une note supérieure à 10. في هاد لا كيسيون قال لك حسب ليا البورسونتاج ديال هادوك التلامذ اللي جابوا اكثر من 10. الوغ كنجيو كنشوفو هنايا عندنا لي نوت، ها هو عندنا هنايا 9 صغار من 10، عندنا هنايا 11 هي اللي كبر من 10. اذا غادي نشوفو 11، عندنا 11 و12 و14 و16 هادو كاملين يعني سيبيريور ا 10. كنشوفو شحال عدد التلامذ اللي جابوا لا نوت سيبيريور ا 10، اللي جابوا 11 اللي جابوا 12 اللي جابوا 14 اللي جابوا 16. اذا عندنا هنايا 5، عندنا هنايا 3 زائد 4 هي 9، زائد 4 هي 7. المهم غادي نجمعوا هادو كاملين، ها هما غنديروا هاد الطريقه هادي. والبورسونتاج غنديروا 3 بليس 4 بليس 6 بليس 2، 3 بليس 4 بليس 6 بليس 2. غادي نضربوها فوا 10، يعني البورسونتاج ديما كيكون عندنا يعني بورسون، يعني في 100. كنشدو هذوك عدد التلامذ اللي جابوا قل، اللي جابوا اكثر من 10،
كنجمعوهم كنضربوهم فاش كنضربوهم في 100 وكنقسموهم على ليفيكتيف توتال اللي حسبنا في لا كيسيون بريسيدونت. الوغ من حسبنا لقينا 4 بلس 3 بلس 4 بلس 6 بلس 2 ايكالا 15. 15 فوا 10 sur 24 égale 62,5%. Et dans le pourcentage d'élèves ayant obtenu une note supérieure à 10 est هو 62,5. Alors, la dernière question, calculer la note moyenne de la classe à ce devoir. كيقول لك يعني احسب لا مويان عندها واحد الغولاسيون اللي كنحسبوها بها. لا مويان هي هذه، تكتب عليها هذا الشكل هذا ام. اشنو كنديرو لو برودوي ديال لا نوت فوا ليفيكتيف. كنديرو 6 فوا 2 بليس 7 فوا 1 بليس 8 فوا 1 بليس 9 fois 5 jusqu'à la fin. Voilà. Comme 6 fois 1 plus 7 fois 1 jusqu'à la fin. Et après نديرو كالكيل. انا ما حسبتهاش هنايا، يعني ما درتش هاد العمليه حتى يعني صافي كتدخل غير في آلة حاسبة هاد لي نيميرو، هادشي اللي خرج كتقسمو على 24 وغتعطيك لا مويان. Alors je vous souhaite un bon courage وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر.